هذا شوف كله ترتيب خلاص. هذا وهذا ايتم، هذا اثنين، هذا ثلاثة، هذا أربعة، هذا خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. بعدين هذا 13 ايتم فيه. هذا كله سيم. بعدين هذا ميكس. هذا ركب هذا ليمون، بعدين ركب سولت، بعدين تمر فيه سويت. هذا فيه شوف، هذا فيه كله شوف. هذا انت معلوم. هذا صغير صغير. هذا مويه ركب نفرق كل. هذا شوف هذا ايش انت لازم معلوم. سيم ترتيب. شوگر في ما في كويس، شوگر ما في. بعدين كويس هذا أكل سم. بعدين هذا ميكس علين. كيف ميكس؟ شوف هذا ميكس كله. كله ميكس. بعدين هذا ركب. أنا بريكفاست ما في، सुबह फतूर ما في، गदा ما في. बस सुबह هذا ركب هذا هني hot water سبا. بعدين هذا الساعة 10 10:30 هذا أكل. بعدين خلاص.